يعيشه اليزيديون الآن في جبل سنجار. سيد الرئيس، نذبح تحت يافطة لا إله إلا الله. سيد الرئيس، لحد الآن 500 شاب ورجل يزيدي ذبحوا. السيدة النائبة، التزمي بالبيان الذي وافقت عليه. سيد الرئيس، نساؤنا تسبى وتباع في سوق الرق. رجاء أخوان. سيدة النائبة، الآن هناك حملة إبادة جماعية على المكون اليزيدي. سيدة النائبة. نعم سيد الرئيس، أنا ملتزمة. رجاء سيد الرئيس. نعم. أهلي يذبحون كما ذبح كل العراقيين. ذبح الشيعة والسنة والمسيحيين والتركمان والشبك، واليوم يذبح اليزيديين. أخوان، نحن نريد بعيدا عن كل الخلافات السياسية، نريد تضامنا إنسانيا. أنا أتكلم هنا باسم الإنسانية. انقذونا 48 ساعة 30,000 عائلة محصورة في جبل سنجار بدون ماء بدون أكل، يموتون. 70 طفل لحد الآن ماتوا من العطش والاختناق. 50 شيخ مات من الوضع المتردي. نساؤنا تسبى كجاريات وتباع في سوق الرق. سيد الرئيس، نطالب البرلمان العراقي بالتدخل الفوري لإنقاذ هذه المذبحة. 72 حملة إبادة جماعية على اليزيديين، والآن تكرر في قرن 21. نذبح، نبيد، يباد دين كامل على وجه الأرض. أخوان، أنا أناشدكم باسم الإنسانية أن تنقذونا. سيد الرئيس، أريد. شكرا جزيلا. شكرا جناب النائب. السيد عباس البياتي. نادر وابكي. اسمي فيان دخيل، أنا نائبة في البرلمان العراقي. ولدت في مدينة الموصل من عائلة يزيدية. كبرت وترعرعت إلى أن وصلت اليوم إلى أن أقف اليوم أمامكم لأتحدث عن الإنسانية. ربما الظروف ساعدتني أن أكبر في عائلة احتضنتني، علمتني، رغم أننا عانينا الكثير. أكملت دراستي وأنا أتجول بين محافظات العراق لأننا كنا مطاردين من الدكتاتورية السابقة. أكملت البكالوريوس والماجستير، ثم أصبحت نائبة في البرلمان. ولكن هذه صورة الطفلة التي ترعرعت في هكذا جو تذكرني بآلاف الأطفال الذين يحتاجون إلى من يرعاهم ليحققوا هدفاً. تذكرني بآلاف الأطفال اليزيديين الذين ماتوا والذين يتموا تحت وطأة الإرهاب. أنا من عائلة يزيدية من جبل سنجار. ربما بعضكم يعرف وبعضكم لا يعرف ما هو جبل سنجار. اليزيديين ديانة صغيرة، مكون صغير، ديانة قديمة حتى قبل الإسلام وقبل المسيحية وقبل اليهودية. نحن قوم مسالمون نعيش في هذه البقعة من الأرض. لم نفعل شيئا لأحد، ولكننا تعرضنا إلى 72 حملة إبادة جماعية عبر التاريخ. 72 حملة لمحونا، لكن لم يتذكرها أحد. في هذه المرة 73 كل العالم علم ماذا حصل لنا. ففي آب أغسطس 2014
هجمت عصابات داعش على المدن والقرى اليزيدية، استباحت كل شيء، دمرت كل شيء، قتلت الرجال، خطفت النساء، ذبحت الأطفال، لا لسبب إلا فقط لأننا نختلف عنهم بالعقيدة. لا أدري من سمح لهؤلاء الإرهابيون بقتلنا لأننا نختلف عنهم بالفكر والعقيدة؟ هل هم رسل الله على الأرض كي يقتلوننا؟ هرب من هرب بعد أن دمروا كل شيء، دمروا معابدنا، دمروا بيوتنا. هرب اليزيديون إلى جبل سنجار، المئات منهم ماتوا من العطش، من الجوع، أمهات تركت أطفالها ومضت، كثير من الشبان حملوا آباءهم على ظهورهم لكنهم سقطوا في الطريق. من استطاع الهرب استطاع، ومن لم يستطع الهرب قتل في مقابر جماعية تحوي عشرات والمئات من اليزيديين الذين دفنوا بهذه الطريقة. ومن لم يقتل خطف، دخلوا إلى مدننا، عزلوا الرجال عن النساء، قتلوا الرجال، والنساء عزلوا المتزوجات عن الفتيات الصغيرات، وأخذوا البنات، انتهكوهم، اغتصبوهم، عنفوهم، باعوهم. أطفال صغار أخذوهم من أحضان أمهاتهم ووضعوهم في أماكن خاصة ودربوهم، غسلوا أدمغتهم، دربوهم كجيل جديد لداعش، كجيل جديد إرهابي. هؤلاء الأطفال الصغار نسوا حتى أسماءهم. النساء اليزيديات تم بيعهم، كانت توضع يافطة على كل فتاة يزيدية وعليها السعر، ربما $10 أو 20، وتباع من 1 إلى 1. آباء وأمهات كانوا ينظرون إلى هؤلاء الإرهابيين وهم يغتصبون بناتهم الصغيرات. 9 سنوات، 9 سنوات اغتصبوها أمام أهلها. أي إجرام هذا؟ معظمكم هنا آباء أو أمهات. اشعروا بأي أم تنظر إلى طفلتها الصغيرة وهي تغتصب أمام أعينها. كيف ممكن أن تشعر عندما تغتصب الطفلة إلى الموت لأنها لم تتحمل؟ هذا ما حصل لليزيديين. والآن انظروا كيف كان لهم هؤلاء الإرهابيين سوق لبيع اليزيديات. هذا السوق قسم منهم عملوه داخل الإرهابيين داخل العراق وسوريا، والقسم الآخر كي يجذبوا الإرهابيين من العالم. انظروا إلى الفيديو كيف تباع اليزيديات في الأسواق ونحن في القرن 21. اليوم التوزيع بإذن الله عز وجل كلنا نصيب. لازم ناخذ. يا ولد زيديتي وين؟ من يبيع؟ أنا أبيع. ليش؟ أنا أبيع. 3 ورقات. المسدس. 3 ورقات. تختلف إذا كان زرق يختلف. أبيعك بكلوك. في القرن 21 تباع اليزيديات في الأسواق بهذا الشكل. قصة امرأة كانت تتوسل أن أجد لها أولادها، فابنتها 10 سنوات اغتصبوها ثم لم تعرف عنها شيء، فقدت 3 من بناتها ما كانت تعرف عنهم شيئا،
ولكنها كانت تبكي بحرقة عن ابنها الذي كان يبلغ 16 عاماً. قتلوه أمام أعينها، ولكن كانت تسألني لربما وجدته أو لم يقتل. لكن لم تكن هنا الفظاعة. الفظاعة كانت عندما حبسوا هذه المرأة وأخذوا منها أطفالها وجوعوها لمدة يومين، وفي اليوم الثالث عندما أحضروا لها الطعام وأكلت، وعندما انتهت قالوا لها إن اللحم الذي أكلته كان عبارة عن ابنها الصغير الذي يبلغ العام والنصف. ذبحوه وطبخوه وأطعموه للأم. هذا ما حصل لنا اليزيديين. حتى أطفالنا ذبحوهم وأكلوهم. وآلاف القصص، آلاف القصص، آلاف المآسي حصلت لنا اليزيديين، لا لشيء، لا لشيء، فقط لأننا نختلف عنهم في الدين، نختلف عنهم في العقيدة. حاولت، أنا نائبة عنهم، أمثلهم، حاولت أن أساعدهم، حاولت أن أفعل أي شيء. هنا ذهبت إلى جبل سنجار في هليكوبتر لأنقل لهم الماء والأكل بعد أن ضاقت بهم السبل، ولكن سقطت الهليكوبتر التي كنت فيها وجرحت في أماكن عديدة، ولكني لم أتوقف. على كرسي متحرك منذ 3 أعوام ولحد اليوم أجوب العالم كي أحكي قصة أهلي. نعم، علينا كلنا أن نكون يدا واحدة لننقذ هؤلاء. قصة أخرى، امرأة فقدت 2 من أولادها، أخذوهم منها عنوة. جاءتني يوما تبكي تقول لي أريدك أن تبحثي عن أولادي، وبحثت، ومن دولة لدولة، من دولة لدولة، إلى أن وجدتهم. كانوا يبيعونهم، اشتريتهم وجئت بالأطفال للأم. وعندما سلمتها هؤلاء الأطفال لم أتحمل، كنت أنا أبكي وهي تمسح دموعي. إذن هناك أمل. نعم، لا بد أن يكون أملاً، لا بد أن يكون. فأنا أقف هنا اليوم كي أمد يدي وكي يساعدني المجتمع، كي يساعدني كل المجتمع الدولي، كي نبني أملاً من جديد. عندما احتلت داعش لمدننا خطفت 6700 يزيدية، 6700 امرأة وفتاة يزيدية. خطفت 1000 طفل يزيدي، 420,000 يزيدي لحد الآن يعيشون في مخيمات النزوح في إقليم كردستان في العراق. هؤلاء يحتاجوننا أن نساعدهم. نشترك نحن بالإنسانية، هم أهلي لكنهم أهلكم بالإنسانية. نحتاج أن نساعدهم، نحتاج أن نكون معاً كي نحمي كل المضطهدين في العالم. وأنا هنا أتكلم عن أهلي. لهذا أنا جئت هنا لكي أطلب منكم أن تساعدونني في أن نوثق هذه الجرائم. ما حصل لليزيديين جريمة العصر. بيع وشراء النساء هي جريمة العصر. أود أن أوثقها في أونلاين ميوزيوم، أن تساعدونني على فعل هذا الشيء. أونلاين ميوزيوم لكل القصص التي مرت بهؤلاء النساء حتى تطلعوا أنتم عليها، لا أن تنتظروني أن أحكيها لكم. فلندع هؤلاء يكتبون التاريخ وتساعدوننا أنتم أيضاً لكتابة التاريخ.
حتى لا يحصل مرة أخرى ما حصل لنا. وهناك الضحايا الذين تم إنقاذهم من داعش، أو بالأحرى تم شراؤهم من داعش. كنا ندفع المال كي نستطيع أن نشتري بناتنا وأطفالنا الصغار. أريدكم أن تساعدونني بإعادة تأهيل هؤلاء الفتيات اللواتي استطاعوا الخلاص من داعش، فحالتهم النفسية والجسدية لا يمكن تصورها. هؤلاء الأطفال اليتامى، عندي مدرسة 750 طفل يتيم ومن كان تحت يد داعش يحتاجون إلى رعاية. أنا أرعاهم، ولكني هنا اليوم أتكلم باسم الإنسانية التي تجمعنا كلنا. ساعدوني، ساعدوا مجتمعنا كي نستطيع أن نبني معا مجتمعا متماسكا خاليا من الإرهاب. أنا هنا لأمد يدي إليكم وأقول لكم لا للإرهاب، نعم للسلام، فلنبني السلام معا. وشكرا.